60؟ 60 هذول. هذني ب 60,000. اراف القشم. شلونك حجي يا طيب؟ طول عمرك. وين احنا حاليا حجي؟ بالغزل. بالوقفه مال الحمام؟ الحمام. تحياتي لك، ربي يحفظك. غاتي هلا ومرحبا. وقفة حمام الزينة وحمام المطيار، تحياتنا لك يا غالي. هذني رافل ب 60,000. والهنداويات؟ والهنداويات؟ انا ب 15 الهنداويات. هنداويات ب 15,000. وهذا ال long face؟ هذا ب 75. فحل long face، حمام long face. هاي الشقلبال ب 50. 75,000. شقلبال ب 50. وينه؟ بيش هذا ب 50؟ 50. شقلبال هذا يسموه؟ شقلبال هذا 50. هذا قديس. بيش القديس؟ هذا ب 75. وهذا؟ هذيك ب 25. بمبك؟ بمبك ب 25. زوج على 75,000. زوج 75,000. زاجل كارين انجليزي. زوج على 75,000. اميات ذن كبار؟ اميات. اميات كبار. هذا ريحاني زوج 50,000. خدمتك حبيبي. الريحانيات ب 50؟ 50. الريحانيات ب 50. وانا بتحكي الطيارة فحل 35. وذني الزواج البيض. زواج البيض المكعكلات. مكعكلات؟ 35. 35. زواج البيض مكعكلات ب 35. سوق الغزل، الفيديو الثاني، وقفة الحمام. لا تنسونا بال like والاشتراك. شلون سعره حجي هذا؟ ها؟ 80,000. كرنكو هذا. حمام كرنكو ابيض سعره 80,000. حمام زينة جميل جدا. سعره 80,000. حمام كرنكو ابيض. طيرتين وفحل ذن الشوامل 100,000. سوريات اصليات؟ سوريات شاميات. سوري شامي اصلي. طيرتين وفحل 100,000 ذن الشوامل. سلافر بيض زوج على 50,000. سلافر بيض ذني. حمام silver ابيض زوج على 50,000. بيض ذني النجفيات، هذني ب 35,000. نجفيات ذني. الكيلوت 110. والكيلوت 110. زوج على 30,000. مسكي مصلاوي. منور يا غالي. الله. تابع واشتراك. زواج الريحانيات ذني ب 50,000. هن وبنهن 50,000. زواج الريحانيات. طيرة وفحل وياهن بنهن. ها حبيبي. امام محمد ماكو فرق، انت وصلت حبيب قلبي. حياك الله اخويا. ذهب. هذني ب 50,000. حين نهاية الزوج 30 هذا؟ اي ب 30. نهاية الزوج على 30. تسلم يا غالي. ادعموا قناة محمد TV وهمام TV، ترى دا يتعبون يشوفكم اسعار السوق. همام TV حتى المصر راح، حتى صور لكم الفرعون ما يخلي محافظة بالاربع يصور. تحياتنا لك حجي. قناتهم وصلوا للمليون. رحم الله والديك حجي. الو مصورهم. على ايش قد ذني الحمامات؟ كلهم 12 واحد ب 200. هذني 200,000. وباذنجانيات. العدد 12 200,000. محمد. هلو حبيبي. هلو. الله يخليك. محمد العلم. شلونك؟ حبيبي. اشتراك لمحمد. وردة حبيبي عمو، صباح الخير العافية. حبيب قلبي. تور ايرانيات ذني رمانيات. كسرة ورعشة ذني يسموهن. زوج على 50؟ 50. زوج على 50,000. ذني جو هنا. خواتم ذني جو هنا؟ ذني باصفر وباحمر هم خواتم. هذني خواتم باصفر وباحمر. زوج على 50,000. والله كم طلعوا تعال. تعال حسوني. زوج على 40,000. رافل بالاج وبيض وبسود ورافل سود. اي زوج على 40,000. هاي الرافل. هذني على شقد انباعن حب؟ انباعن ذني بيعه وحده؟ بيعه وحده على 40,000 ذني باصفر وبالج فتوله وكعكوله. انباعن ذني. يا محمد هذا شلونك حبيبي؟ حياك الله اخوي. اخبارك؟ شلونكم زينين؟ مرتاحين ان شاء الله؟ بابا صورنا انا وعزت. ورده ابو جاسم. شلون الغالي؟ شلون الصحة؟ شلونك حجي؟ حياك الله، شلون الصحة؟ مرتاح ان شاء الله؟ صباح الخير والعافية. صباح الخير والعافية غوالي، تحياتنا لكم. زوج على 6000 ذن الزواجل. زوج على 6000. هلو خالي، هلو هلو حبيبي. خالي هلو خالي. زوج على 6000. هاي التور الزوج على 8000. زوج على 8000 هاي التور. زوج على 8 ذني. ورده ابو جاسم. شلون سعره هذا؟ تريده ب 15. هذا ب 15000 مرزوقين ان شاء الله غوالي. زاجل اصيل هذا عمي. زاجل اصيل. التقينا بابا قاسم اخونا الذهب. تحياتنا له. ندور حنان من عشاق الحمام. اي والله. تحياتنا لك حبيبي. على هذني ب 20000 حراف الاسود. وهاي انا اصور هاي مو للبيع. هذني ب 20000. تسلم حبيبي. بيعه وحده الزوج على 25000. تور مكعكلات امهات عيون السود. زوج على 25000 بيعه وحده. اي تك على 8000. عدا الشاملي وحده بخمسة. حمر التك على 8000 والشاملي وحده بخمسة. على ايش قد؟ بصراوي بيش البصراوي؟ البصراوي ب 20. والتور؟ التور على 5. هذا ب 20 لوت هذا؟ هذا ب 20000 بصراوي لوت. لوت ولعب. تسلم يا غالي. 5. وهذا الني تور؟ تك على 5؟ تك على 5. تك على 5 وتك على 4 هذا التور. البصراوي هذا الابيض ب 20 لوت ولعب. شلونك حبيب قلبي؟ شلون صحتك؟ بيش الارافل؟ على 15 الزوج. بيعه وحده؟ ايه بيعه وحده الزوج على 15000 هاي الارافل. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. 10 وحد و16 طواير فحل ولايف بيهم فتوله وكعكوله، طيور حلوات مثل ما تشاهدون. ليش هذا الاحمر؟ هذا ب 50. وحده ب 50؟ شنو مواصفاته هذا اللي يخليه سعره 50000؟ طوباني؟ جناحه جناحه شوفنا جناحه. طير مخرج مو قاعد. عاشت ايدك حبيبي. نهايته 50؟ لك ببلاش حمودي ومشاهدينا. شلون سعرها؟ وقفة الحمام بسوق الغزل، وقفة الحمام الجميل، وهذول عشاق الحمام ربي يحفظهم. هذا اللي بيعه وحده الزوج على 17000. الزوج على 17000 ذني الحمر وياهن جوازي. الزوج على 17000 بيعه وحده. وهذني على 15000 بيعه وحده، واذا تلقيط يختلف السعر. على 15000 بيعه وحده تلقيط يختلف السعر. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ عيني بيت زوج ذني. زوج على 40000. هاي الشوامل. زوج على 40000. ظل اليوم سولف انت، ظل سولف. ظل سولف، ظل سولف عمي، ظل سولف. شلونك عيني جاسم؟ مشتاقين اخويا. هي ما سوالف رحمه على والديك، هي ما سوالف. شلونك حبيبي؟ ابو عليو اخوي العزيز. يابا اليوم يا ابو عليو شنو السالفة؟ على راسي على راسي ابو عليو، منورنا اليوم من عشاق الحمام. علم ومعدل. قبلة السبحة، قبلة السبحة. هذا مصيبة هذا عمي. والله علم انت. عيني جاسم حبيبي، شلون صحة؟ شلونك اخويا؟ شلون اخبارك؟ لان زوج بس ود 30 حبيبي. هذني ب 30,000 منورين شباب، ربي يحفظكم. جاسم اختصاص بالحمام الارفلي، وهذا ارفلي باصفر عيني. شلون سعره هذا؟ هذا 15 وبي مجال. هذا واحد 15,000 وبي مجال. هذا ابو جاسم، هاي عنده تيديات وعنده عنابر. لان تيديات زوجي محمد. زوجهم طواير مخاليف. نعم. لان زوجهم ب 20 وبيهم مجال قوي. هذني ب 20,000 وبيهم مجال. تور تيديات مخاليف. 20 وبيهم مجال. ذن سطح ولايف ابو جاسم. على ايش قد حبيبي؟ ذن الزوج على 10 قفلنا. بيعه وحده الزوج على 10,000، عنابر سرة ولايف ذني. قفل على 10,000. هذا بيش؟ الاسود 15 حبيبي. هذا رقم اللي بصفة العنبر لو ذاك. هذا ب 10 تيدي. فحل ومضمونات. نجفيات ب 60. بنابك نجفيات ذني ب 60. والشوامل ثلاثة ب 50. الشوامل ثلاثة ب 50 والنجفيات ب 60 ذني طيره وفحال. صفر الزوج على 60 والكورنكات طيره وفحل ذني ب 60. كورنكات على 60 والالايج الكمرليات. كمرليات طيره وفحل ذني ب 35. كمرليات طيره وفحال شعوله ما مريشات 35. والالاج الالاج فحل هذا ب 20. الالاج ب 20. ربي يرزقك يا طيب. هناك تك على 20 وعلى 30 كل من وسعره. جو هاي مشكلة راسي. سلافر الزوج على شنو؟ سلافر تك ب 10، زوج ب 20. سلافر الزوج ب 20 ولا رافل البيض؟ صفر زوج 60. لا رافل البيض. البيض تك ب 8. تك ب 8 وهذا الدمكش. هاي طيره هاي ب 20. ربي يرزقك حبيبي. حالها الاربيلي هذا. ليش هذا الاربيلي؟ هذا ب 30 رايده فحل. يعني ذني ب 50 الدماكش. نعم. ربي يرزقك حبيبي. ولا رافل بسود؟ بسود تك ب 15. زوج 30. واني ممنون منك. خادم. زوج على 50,000 عنابر سرة. زوج على 50,000 ذني عنابر سرة. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. زوج على 50,000 ذني. بيت ذني؟ 70 ذني. هذني ب 70,000. دي الازرق ذني يسموهن. هذني زوجهن 70,000. زوج على 20,000. ذني الزوج على 20,000. ذني على 30. هذني على 30. منورين شباب، ربي الف عافية، الف عافية شباب. هذني الزوج على 30. هاي الارافل. هذني الزوج على 30، ذني على 20، ذني انه وبناتنا ب 35,000. ذني عنابر سرة رزق قديم طيره وفحل وياهم بناتنا ب 35,000. بيعه وحده الزوج على 14,000 وبيهم مجال. وذني الجو صديقي. ذني الجو على 3. تك ب3، زوج ب6. تك ب3، زوج ب6 ذني. ايوه. تك ب3 تلقيط، الزوج ب6. سقطت حيل. تك على 8,000. زوج على 16. زوج على 30,000. هذني الزوج على 30,000. هذني الزوج على 30,000. لا طيرناها بالليل. وهذني الزوج على 15,000 الحمر. زوج على 15,000 هاي الحمر. هذني الزوج على 15,000 وذني على 30,000. زوج على 35,000. زوج على 35,000. تور رمانيات مكعكلات. زوج على 35,000. زوج على 15,000 ذني، زوج على 15,000 هاي الحمر. شلونهم الغوالي؟ like like. قيس زوجهن حبيبي؟ 40. هذني ب 40,000 هنداويات. ممنون يا ذهب، ربي يحفظك. زوج على 8,000 هاي البدرنقات. العدد 25؟ العدد 25. بيعة واحدة على 8، حمر وبدرنقات. بيعة واحدة زوج على 8,000، حمر وبدرنقات. خدمتك حبيبي. بيعة واحدة زوج على 8,000. ذني ب 70,000، زوجهن 70,000 ذني. اشرب فيتامين سي طبيعي، اشرب برتقال طبيعي، صير برتقال طبيعي، ريان طبيعي، تفضل شباب اشرب فيتامين سي طبيعي. ذني ب 25,000، ذني ب 25,000. ليه ذني الكمرليات؟ ذني ب 60,000 الكمرليات. تحاجيل. شلونك حجي يا طيب؟ شلون صحتك؟ السلام عليكم عمو، شلونكم زينين؟ على ايش قد؟ هذا ذني زوج 50. هذني ب 50,000. هذني ب 50,000 الزواجل. بنات شهايد، بنات مراقيم، شنو ذني؟ دلبر. دلبر. دلابر ذني. همام يا محمد شينا. همام محمد وصلت، ماكو فرق عمو حبيبي، حياك الله. زوج على 15,000 هاي المساكي. زوج على 15,000. مساكي زوج على 15,000. شلونك حبيبي؟ عمري شلون سعره؟ شلون سعر الشقف؟ ليش؟ شقف على 3000. هذا شقف عيني ب 3000 دينار، والجملة مالته ب 2 هذا ب 3000 همي نفسه، بس طاعم، غير طاعم. ربي يرزقك حبيبي. ما السمك مال الطيور. هذا التك ب5 سيد؟ ايه. هذا الزوج ب10، التك ب5. والجواب 50. هذا التك ب5، الزوج ب10. وهذني الزوج ب8. هذني ب50؟ ايه. هذني ب50,000. هذني ب50,000. سوق الغزل، الوقفة الخاصة بالحمام الزاجل. الوقفة الخاصة بالحمام الزاجل، حمام السباقات. 10 خبر. هذا ب10. هذا همة مالتي. هذا ب10. هذا التك على 10. تك على 10. بيريا النعسة. تك على 10 ذني. ذني ايضا تك على 10. هذه واحدة ب10. تك على 10. هذا بيريا النعش. تك على 10 ذني. تك على 10,000 هاي الزواجل. شلونكم شباب؟ ربي يحفظكم. بيت زوجهن ذني. هاي طواير اثنيناتهن. اثنينهن طواير؟ بيت زوجهن. تك ب10. تك على 10. شاهد اخواننا الاعزاء، طيور حلوات مثل ما تشاهدون، سعة العين. الوقفة الخاصة بالحمام الزاجل. معدلين شباب ربي يحفظكم. عين ذني على ايش قد؟ زوج على 20. هذني الزوج على 20,000. فرخات طينه زواجل. يا طيب على ايش قد ذني؟ الافراخ الكبار. الافراخ. الافراخ الزوج 20. زوج على 20 والكبار المايات. زوج على 20,000. بيهن زوج مايات وبيهن فرخات. طواير اثنينهم طواير، العفو. اثنينهم طواير ذني. المشجرات اثنينهم طواير. فرخات على 20، والطواير ذني زوج مشجرات ب 20. قناة محمد TV على اليوتيوب. شلونك حبيبي حجي؟ حياك الله. حبيب قلبي قيس البيضاني، السلام عليكم. تك على 25,000 مراقيم. مال يا دولة عيني؟ فحل كويتي باقي هولنديات. هذني 3 هولنديات وهذا فحل كويتي. عيني ذني جوا. باله؟ لا عراقيات تبزير. عراقي تبزير هذا. على ايش قد عيني؟ تك على 10. تك على 10، وذني حبيبي؟ ذني على 25. تك على 25,000. وذني حبيب؟ على 10. تك على 10 ذني. يم العملاق قيس البيضاني على راسي حبيبي. جاسم 75 الزوج. هذني ب 75,000، هذني ايضا ب 75، هذني ب 40؟ لا هذني 75. هذني ب 75، وذني ب 75، وذني هذني الزوج على 40. هذني الزوج على 40,000. هذني الزوج على 40,000، ذني ب 75,000. وهذني ايضا ب 75,000. الوقفة الخاصة بالحمام الزاجل. شلونك حبيبي؟ ايش عندنا ما عندنا اليوم؟ 75. هذني ب 75,000، وذني هذني ب 25,000، وذني اي زوج على 25,000. فرخات طينه. هذني شنو ذني؟ هولنديات. هاي 75. تبزير عراقي، امهاتهن هولنديات. امهاتهن هولنديات ذني تبزير عراقي. امهاتهن هولنديات استيراد. وهذني الزوج على 25,000. والدلابر. شلونك حبيبي؟ دلبر على ايش قد اخويا؟ 200 يا عمي. الزوج على 200,000 دلابر. الزوج على 200,000. تك على 100. ايه. الزوج 200. تك على 20,000 ذني. زواجل، اثنين هن فحل. تك على 20,000. زوج على 150,000. زوج على 150,000 ذني. زوج ب 50,000. زوج على 50,000. بنات شهايد مراقيم شنو ذني؟ بنات شهايد. زوج على 50,000. تحياتنا لك حبيبي. حبيبي. يابا اذا تخرج من التصوير بخدمتك نلغي التصوير. عيوني لك. شرف بيك حبيبي. جاسم شلونك حبيبي؟ الصورة حياك الله الجماعة والمتابعين. روح حبيبي تدلل حبيبي. تحياتنا ابو جاسم اخويا. صباح الخير والعافية جميعا. فاطمة ومحمد الغالي جميعا عن العراق. شلون صحة؟ هذني ب 35,000 الرافل. دي الاسود. نادر. هذا ابو علي اخويا. هذني ب 35,000. ما نقول 50. ربي يرزقك يا طيب. وزن ب 30. وهذني ب 30. حبيب قلبي ذني على شقد؟ هذا الطماطيات 40 بهم مجال. هذني ب 40,000 وبهم مجال. والمساكي هذا على 35 نهايتين. هذني ب 35 وذني ايضا ب 35. ذني مطيار عيني عندك؟ منور يا غالي. مال السوق ما تعرف عنهن شيء؟ بيت زوج. زوج على 20 نهايته. زوج على 20,000 ان شاء الله يطلع حظه حلو. ايه هن بينات والله. عيني ذني الحمر. هذا 50 قفل. هذني ب 50,000 الحمر قفل. تحاجيل. تحاجيل شراويل. حمر تحاجيل شراويل تحاجيل. بعد طير هذا 35 خالد. عيني ذني العنابر. هذا طير فحل نسبه ورحشه مو طبيعيات واحد. ذني بيش. هذا 25 نهايته. هذني ب 25,000. هسه لا 20 نهايته. قاسم حبيب قلبي. هذا العنابر 25 نهايته. رخوته ذني بيش. رخوته هذا نسبه ورحشه 25 نهايته. هذني نهايتهم 25,000 رخوته. رخوته مطيار. عيني قاسم ذني. هذا اللي مال السوق بس هم بيه الحظ. نعم باذن الله. هذا 25 نهايته. هذني الزوج على 25 والزناقي. زوج مطيار ب 50 ضمانتي وزوج 25. ربي يرزقك يا طيب. تحياتنا يا اخوي ابو جاسم. تحياتنا ابو جاسم. هلا بيهم. شلون بالخدمة؟ الحمد لله ابو محمد. اللي يريد يطير ازرق خليه يجي بيتي. انا اسميه مارادونا. لا ما يوم يطبقن. زعيم الازرق هذا. يوم يطبقن. قاعد اروح للمساكن. وما يحط طير الا بكان. شنو مطيار شنو؟ مطيار يسوى الاعدام. ورقم شنو؟ هسه شي. لا رقم شنو؟ واحد عاش ايدك. ذني ب 70,000 حمام الكينج. هذا بين الزوج. هذا شو اسمه؟